ما فيك تحاكي حدا يعني عم يحكي على طفل ويكب عليه احكام. بهي الطريقة رد الفنان الشامي على الانتقادات يلي اجت على الاطفال بحفله الاخير بالعراق. الفكرة انه الجيل الجديد متاثر باغانيه كلماتا والحانا. ولأنه في معنى عميق على روح الله لا يردك، دكتور بيا الوجع، وبتهون يا قلوب، وغيرها من العبارات الجياشة. المهم إنه الهجوم يلي عم يجي على الجيل الجديد بعد كل حفل غير مبرر، ولازم نكون مسؤولين شوي قبل ما نطلق الأحكام على أولاد صغار، لأنه ممكن كتير يتأثروا بالكومنتات السلبية والكلام يلي مو حلو. لما كنت بعمرك كنت مفكر أبو ظبي رفيق أبي. خلينا ينتقدني أنا قد ما بدك، أنا موجود، بس أطفال وخصوصا بحفلاتي ما يعني. خلونا ننصح بأدب واحترام لو شي ما عجبنا، مشان يطلع جيل واعي خالي من العقد وما نضل ندور بنفس الدوامة.